صلوا على محمد عليه الصلاة والسلام. الجمهور هذا حرام ما يفرحش. على كل حال نحمدوا ربي ونشكره على هذا الفوز، تأهل بجدارة واستحقاق. لعبنا ضد فريق محترم جدا، مولودية وهران عندهم فرقة متكاملة، لكن يعود لي تحقروا يعميك. اتحاد الحراش فريق كبير، لاعبين في المستوى، المجموعة تتغلب على الفرديات، كنا كتلة واحدة. نهدي هذا الفوز للوالدة ربي يحفظها لي، للعائلة ديالي، لاعبين مشكورين، ربي يوفقكم وربي ينجحكم وربي يعطيكم على حسب نيتكم. نهدوا هذا الفوز للجمهور هذايا، الجمهور هذا تاع national. هذا الجمهور تاع اليوم ما حسيناش بلي كان visiteur اليوم في الستاد. والله يا خويا تحس باللي شغل حنا 700 كيلومتر زيادة وراهم جو هكذا. على كل حال تحس باللي، شوف، انا كي قلتها باللي كاين قاعدة جماهيريه، كاين مولودية الجزائر وكاين اتحاد الحراش. اتحاد الحراش لعب في ال national 3 تلقى 15000 20000 déplacés معاه، تحب ولا تكره. اتحاد الحراش مكانها مع الكبار، وباذن الله باذن الله رانا نخدموا، رانا نشتغلوا، ادارة راهي قايمة بالواجب، اللاعبين مشكورين، رانا نشمخوا تريكو كيما نسيبورتيوها كيما رانا نلعبوا فيها. الحمد لله يا ربي. الطاقم الفني مشكور على المجهودات اللي راه يخدم فيهم، وبربي ان شاء الله باذن الله حبه حبه. حنا l'objectif تاعنا هو الصعود. Coupe d'Algérie هذه بونيس، اذا جات خويا مرحبا، ما جاتش حنا l'objectif تاعنا نطلعوا الحراش ال national 1، وان شاء الله تكون منافسه شريفه، وباذن الله خلونا نفرحوا بهذه ال victoire باش نحضروا نفوسنا للبطولة ان شاء الله. هي على كل حال 24 ساعة تاع فرحه، ومن بعد ندخلوا في البطولة اللي تهمنا احسن من الكاس الجمهوريه.